اجي نوجدوا واحد السلطة اللي كتجي اكثر من رائعه. انا بعدا كتحمقني، خصوصا النهار اللي ما فيا ما يطيب كنوض كنوجدها بسرعه. كتجي بنينه، كتجي صحية وسهله، كتوجد بسرعه. كنجيبو مقلة، كنديرو شوية ديال زيت الزيتون، كنضيفو الصدر ديال الدجاج مقطع مربعات، شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحه، واحد شوية ديال البودره ديال الثوم اولا واحد الفص ديال الثوم. كنخلي الدجاج ديالنا كيطيب. كنجيبو واحد الصحن، كنديرو حبه ديال البصل مقطعه رقيقه، شوية ديال المطيشه، شوية ديال الخيار، واحد الحبة ديال l'avocat، واحد الحبة ديال la mangue، وكنضيفو صدر ديال الدجاج ديالنا من بعد ما طاب كيف ما شفتوا. ما تخليوش يتحمر بزاف. وكنضيف شوية ديال المعدنوس. كنجيب واحد الزلافه، كنوضع فيها شوية ديال زيت الزيتون، شوية ديال الموطارد، شوية ديال العسل، شوية ديال الخل والحامض. كنضيف واحد جوج فصوص ديال الثوم، رشيشه ديال الفلفل الاسود، الملح كيبقى على حسب الذوق ديالكم. كنخلط الكل وكنوضعو فوق السلطة ديالنا. كنخلط السلطة ديالي مزيان وكنقدمها بالصحة والراحه. كنزينها بشوية ديال اللوز اولا الكاجو.